اخي ما تحشموش، ما كونوا واضحين، احسن حاجة الوضوح. تو انا في ال live يطولوا 8 سوايع ولا 7 سوايع، نحكي مع تشات في المواضيع الكل، سياسيا، تاريخيا، نفرقوهم، نعملوهم كل. نحكي في الحديث نتاع الرويبضة، كيفاش انه الراجل يطلع ويتكلم في وقتنا هذايا وهو بدون علم يتكلم، وعطيت مثال على الصين شنو عملت في الحكاية هذه في ال social media، كيفاش لازم تكون متخصص في domaine باش تحكي فيه. يجي يطلع كيما العادة يقول لك تحكي عليه. والله العظيم، والله والله ما فماش اعظم من ربي، إذا راك ماكش في مخي وقت انا نحكي في الموضوع هذايا، ماكش موجود، كيما ماكش موجود وقت اللي انا نحكي في تشيرنوبيل. والله كي نكتب في تشيرنوبيل الى قصدتك، لا من بعيد لا من قريب، طالع ديما تحب تركب على الاحداث. يعني شوف، وكل شيء واضح معناها العملية الحقيقه. والنقطة الثانيه، سامحوني الاولاد نحكي في story على غالب. تو انت عمرك 57 ولا 58، عيب حتى باش نجاوبك، حتى انت غلط باش نجاوبك، عيب، فهمتني؟ انت اخي مازالت 2025، مازالت العباد نافحه بالاجرام والكذب. هلكتوه ال génération هذه، هلكتوها. هذاك عليه راني مهبط تشيرنوبيل، هلكتوها او اجرام، هنا نعملوا هنا وانتم ما تعملوا شيء. اخي لازم عبد يجيكم يوجعكم بها الكلمه. اخي فما وتصور انت بابلو اسكوبار طالع في story ويهدد في الكارتيل. انت عايش خويا، انا كنا نعرفوا بعضنا والدنيا صغيره، سايب عليه واختاك مني، نقطة، اختاك مني بالرسم. وحاجة أخرى، ما عمري لاني باش نردها جهويات برغم تحبوا تردوها. وأحلى بنزرت وأحلى تونس وأحلى ابن سينا، كلنا حوم وكلنا بلاد.